كله ارجع يا بنت. يا عمي ليش تزعجوا انتوا؟ ارجع يا عمي هيك. انا ضايلين الجراحة، انا مش ضايلين. على السكة، على السكة. عبد الله، يا عم عربي بنحكي افتح باب الاستقبال.